الشيخ علي الملا ده مؤذن الحرم. معروف طبعا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. في الشيخ عبد المجيد السريحي والشيخ هاشم الثقافي. الشيخ عبد المجيد السريحي حي على الفلاح حي على الفلاح. قراء بقى بتوع الحرم الشيخ الماهر المعيطلي ماشي. استووا أقيموا صفوفكم وسدوا الخلل. الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الشيخ سديس. الله الله. استووا. الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الشيخ ياسر الدوسري. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. الله يفتح عليك، ما شاء الله عليك. الله يبارك فيك. بتقدر ازاي تعمل